تاني معايا. هاي، شنو كناكلو؟ وريتكم في مدينة القصر الكبير حاليا. وهذه دعاء بنت خالتي نقدمها لكم، كتكوتة اللي كبرات. شويه. دعاء، شنو هذا؟ Corriente، corriente ولا caliente؟ حنا كنقولوا له كاران. كرن نقولوا caliente. السلام عليكم، مرحبا بكم حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دابا عاد نقول لكم السلام عليكم بعد ما بديتو البداية ديالي مع بنت خالتي. هاد la vidéo هذا ديالي ان شاء الله هو بعض اللحظات او المقتطفات من السفرية ديالي لمدينة القصر الكبير عند دار جداتي وعند خالتي. المهم كنت دوزت واحد، صراحة انا جلست 10 ايام، غير هو انا ما صورتش بزاف، صراحة كنت باغا نجلس مع العائلة ونستمتع بديك الجمعيه. ايوا هنايا من بعد الخريجات ديالي انا وبنت خالتي، كنا مرة مرة كنخرجوا. ومن بعد ما شاركت معكم اننا مشينا كلينا corriente، القصر لا يعلى عليه في كاران، واللي كنقولوا له حنا كاران. كانت بنت خالتي بغات الكريب، صراحة انا ما كنتش مشهياه. هنايا كان سيد كنوريكم كيفاش كيصايبوا غزال، حيت واحد المرة كنت مشيت كلات انا وياها كامل. وشوفوا. ها هي. كلينا عاوتاني انا وياها، عجبني هاد المرة. زوين. كانت كلاتو كانت بوحديتها. بالصحة والراحة. أنا غناخد بابوش، زلافه ديال بابوشه، حيت القصر عندهم بابوشه واعره. وها هي بابوشه تاع زلافه ديال البلول، جوج خليتهم كيبردوا عاد نشربهم. ايوا هنايا سيادي واحد الكسريه ديال الكسكسو كتحمق، راه ما كتبانش لكم قداش راه كبيرة. كنا مجموعين عليها في السطح عند خالتي، وشوفوا كي درنا عليها. هو صراحة في الحقيقة كان واحد التحدي وربحنا فيه منين كليناها كاملة. وهنا مقتطف من واحد الصداقة كنا مشينا ليها، غنخليكم تصنتوا لها الطلبة هادو شحال غزالين. غنغسلو هاد القطيطه مسكينه، اش شحال صغيرة وزوينه. لميس لميس لميس، ايوا اييه، فيقنا من النعاس، طلع عليها الدم. لا لا، كنمسحوا لها مسكينه، ناري ما كتحملش الغسيل. وهنا كنا خارجين عاوتاني واحد الخريجه وتشهينا bocadillo الشمالي، وحنا مشينا كليناه. شوفوا هنا. كيف داير. ايوا هو bocadillo الشمالي ديال مدينة القصر الكبير مع فريت واعر. وهنا كانت خالتي دارت واحد الشلاضه ديال الجرده واعرة، الله يعطيها الصحة تبارك الله عليها، كنا كلينا فيها الصراحة والله الا كانت زوينة. ايوا ها نتوما شوفوا شحال فينا تبارك الله غزاله. وهذا نهار اخر كنا مشينا خرجنا مشينا لهاد الكافيه هادي كيسميوها السلامة، جات واقيلا ما عرفتش، جات في طريق العرايش. زوينة كيجلسوا فيها الناس، قريبه مع قريبه للبحر، كيكون فيها الحال بارد، فيها اللي جبوا فين يلعبوا الدراري الصغار، فيها الماكلة، فيها كل شيء. انا ولد خالتي ما بغانيش نصورو، صورتو بزز. ايوا شوفوا، المهم الصراحة كنا جلسنا جلسه زوين. ها نتوما راه هنا كلهم جالسين صافي، هنا طاح الحال، طلع الحال زعما، وبدينا كناكلو هنايا وصافي. هذا نهار اخر كنا انا وبنت خالتي غاديين لقهوه الزهراء. الزهراء البنات هي كاينه فيها واحد وفيها جوج، تما دايرينها الناس اللي زعما هكا، زعما ديال البنات، زعما هي غير ديال البنات ما كيدخلوش لها الولاد. وكيديروا فيها هادو عيد ميلادات وداكشي. هي بحال القهوة ديال ابو زعيتر اللي داروا هنا، غير هي اكيد ماشي بحالها، غير هما مقتبسة من داك القهوة ديال ابو زعيتر، وقبل من هذيك القهوة اللي كانوا داروا في طنجه، ما عرفتش شنو سميتها صراحه. هنا كنا خدينا jus d'orange لا هذه صراحة هي اللي كانت عصباتني، كنا خدينا jus d'ananas وهما جابوه لينا بحال كتاكلي بحال كتشربي jus d'orange، ماشي اناناس نهائيا. صراحة ما عجبتنيش عندهم الماكله. الطاكوس عندهم لا علاقه. ولاحظت انا واحد القضية اصلا في القصر الكبير، الطاكوس وهاد البرجر وبيتزا وداكشي ما زوينش عندهم، ما زوين الصراحه. هنا كنا دعاء كانت كدوزو بزاف داك الطاكوس حيت مخلصينه وصافي. هنا كنا راجعين بحالنا، غاديين بحالنا للدار. وهادشي كل البنات راه غير مقتطفات من ديك الايام اللي مشيت تما. اما انا راه كنت صراحة باغا غير نستمتع بداك الجو العائلي. وكانت هذه هي la vidéo ديال اليوم البنات، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. bye bye، وخليو لي شي commentaire زوين بحالكم، قولوا لي شكون اللي فايت لي مشى لمدينة القصر الكبير.